الهندسة الصوتية والتوزيع مصطفى البيضاني. نحن معك سيدي مقتدى الصدر، مستعدون سرايا السلام. انا ابن مشيله انعدت الميله ولحظة بين الماء تهدن ومشيله. الغيرة بشرياني وجرب بنخاني السيد ناداني داعش يا هويله. شلون نتحمل، شلون نتحمل، شلون نتحمل واهل البهط العالم، واهل البهط العالم، واهل البهط العالم. ولك ها، ولك ها، ولك ها يا داعش ها، كف حدك ترى تماديت يا داعش حيل كف حدك، مو داير جرب الناس خلي لك ظافر من تحق جلدك. التوزيع الشبكي أبو غضب الساعدي. شلون اتحمل واهل البهط العالم، واهل البهط العالم، واهل البهط العالم. اوقف تتزايد عود خشم اشتهى شم بارود، عراق يصير كلنا جنود لابو هاشم، لابو هاشم. اذا ناسي ارد قاسي بسطراتي، بسطراتي توجع ما ترحم، اي سطراتي توجع ما ترحم. من يروح، من يروح، من يروح العراق جروح شايلنا، من يروح جاي يذبحني ما يهمني، من يروح العراق جروح شايلنا، من يروح جاي يذبحني ما يهمني، من يروح مخبر جاي يحتلك، من يروح مخبر جاي يحتلك، من يروح سبع فدوات لك هو وبيه، سبع فدوات لك هو وبيه. انا ابن مشيله انعدت الميله ولحظة بين الماء تهدن ومشيله. الغيرة بشرياني وجرب بنخاني السيد ناداني داعش يا هويله. شلون نتحمل، شلون نتحمل، شلون نتحمل واهل البهط العالم، واهل البهط العالم، واهل البهط العالم. الهندسة الصوتية والتوزيع مصطفى البيضاني. أداء العراقي حسين الحجامي. كلمات أهل العراق. إدارة الإنتاج علي اللامي وحسين العقيلي. تم التسجيل في استديوهات الإمامين الإسلامية. موبايل 0771 943 مكرر 904. الهندسة الصوتية والتوزيع مصطفى البيضاني.